قالها عندنا عشاء عمل لمدة اسبوع يعني خارج العراق، فرتبي حالك. هاي خابرت رجلها، قالت له قل لك ترى عندي بالشركة سفرة اسبوع. سكرتيرة خابرت رجلها، رجلها خابر صاحبته، قال اقول لك المرة ماكو اسبوع، نرتاح، حضري حالك. صاحبته مربيه مال حمودي، خابرت حمودي قالت له حمودي لا تنتظرني اسبوع. قال شلون؟ قال ما لا تنتظرني اسبوع، عندي شغل. حمودي خابر جده، قال له جده المربيه ما راح تجي، لازم تظل يمي. جده طلع نفسه المدير. رجع خابر السكرتيره، قال لها يابا تاجل عشاء العمل لمدة اسبوع لانه المربيه ما راح تجي حفيدي. رجع المدير خابر السكرتيره، قال لها تاجل.